معكم مستر ابي نجم مافيا الكاميرا cachée الرومانسي very nice. okay برر. هذه ليس لقطة ماسونية، وانما هي اظهر trois fois في les caméras cachées par semaine. مستر ابي شفتك اكثر من اللي شفت امي. باغي نفهم مستر ابي، ني نشعل تلفزيون ندير نهار تيفي نلقاك انت في استوديو اللي تكسر caméra cachée، نقلب النهار ندير الشروق تيفي نلقاك انت في caméra cachée تاع الواره، نقلب الشروق تيفي ندير الفجر تيفي نلقاك انت في caméra cachée. مستر ابي انا كي قعدت نشوفك بزاف بغيت نبحث عليك نعرفك شا تكون. انا الاولى كنت حاسبك chanteur، عاود قلت لا عنده taille تاع footballeur، بالك c'est un sportif. كي حوست عليك مستر ابي لقيت عندك زوج غنيات و365 caméra cachée. مستر ابي كاع هادو معليش خلينا منهم، باغي نهضر لك غير على اليوم ال caméra cachée الواعره فضحتها صاحبي بزاف. شمسو ديزاد صاحبك وحبيبك وخوك كما يقول لك الروح بالروح. انا صاحبي l'intime غير ب la voix تاعه مغمض عيني انا عارفه شكون انت. شمسو ديزاد كان لاصق لك عند وجهك يشوف فيك، وكي شغل درت روحك ما شفتهاش ودرت روحك ما عرفتهاش، وكي شغل خلعت. كي راهي بالكم الشعب الجزائري، الشعب الجزائري محلب، الشعب الجزائري والله العظيم لا محلب بكل شيء. جميع واحد تحلب اليوم يخلي لنا j'aime في هاد la vidéo، وانا نقول لك مستر ابي خويا راك vrai فنان تاع les caméras cachées. نتمنى لك النجاح في les caméras cachées ونموت عليكم كاع. السلام، معكم مستر ابي نجم مافيا ال caméra cachée. okay برر. هادي نعاودها لكم، ليس لقطة ماسونية، وانما هي تشوفني في النهار في الفجر تيفي وفي الشروق caméra cachée. السلام عليكم.